يقول تعالى: إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون، أي الملائكة. خرج علينا علماء الإمامية الاثني عشرية كنعمة الله الجزائري ومحمد باقر المجلسي وغيرهم من المتقدمين زاعمين أن الذي علم الملائكة الاصطفاف عند ربهم وعلمهم التسبيح والتحميد والتهليل هو علي بن أبي طالب رضي الله عنه، كما يزعم الصلقلقي ياسر الخسيس كما سنراه الآن. ويقولون أيضا كما ستسمع من ياسر الخبيث، قد يقول قائل: طيب أين كان علي حينما خلقت الملائكة؟ والملائكة كانت موجودة قبل علي. لا، يزعم الصلقلقي ياسر الخسيس كما سنرى الآن أن عليا رضي الله عنه خلق قبل آدم عليه السلام ب40,000 عام. ب40,000 عام خلق علي قبل آدم، ثم خلقت الملائكة وعلمهم علي التسبيح والتحميد والتهليل، وهذا كله من شركيات الصلقلقي ياسر الخسيس. من الذي علم الملائكة أن يسبحوا وأن يصطفوا لعبادة الواحد القهار؟ دققوا معي. قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وآله، فأقبل علي بن أبي طالب عليهما السلام، فلما رآه النبي صلى الله عليه وآله تبسم في وجهه وقال: مرحبا بمن خلقه الله تعالى قبل أبيه آدم عليه السلام ب40,000 عام. القرآن يكذب هذه الأطروحات المكذوبة الشركية التي قالها الصلقلقي ياسر الخبيث أن علي رضي الله عنه هو الذي علم الملائكة. قال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو، ثم من شهد بذلك؟ والملائكة، ثم من؟ وأولو العلم قائما بالقسط. فإما علي رضي الله عنه من أولي العلم وليس من الملائكة. إذن علي لم يشهد بوحدانية الله في دين الصلقلقي ياسر الخبيث لأنه كان موجود قبل الملائكة. فلماذا لم يقل الله سبحانه وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم اللي هو علي بن أبي طالب ثم الملائكة؟ فإما أن نقول علي لم يكن موجودا ولم يعلم الملائكة، وإما أن نتهم علي رضي الله عنه عياذا بالله بأنه لم يقر بوحدانية الله. علمتم أن هذا الغلو يضعكم في مأزق أيها الشيعة، فانتبهوا من هذا الصلقلقي الخبيث.